اليوم جبت لكم الرايب منزلي ناجح 100%، مكونات بسيطة اقتصادية، غير ب 11 درهم غتحضروا هاد الكمية كاملة وكيجي زوين بزاف بزاف. واذا كيعجبوكم هاد الفيديوهات ما تنسوش تشاركوا، ديروا like و commentaire، ومرحبا بكم عندي في القناة. ندوزو دابا للمقادير. عندنا فانيا، عندنا نص كاس ديال السنيده، عندنا دانون ديال vanille، وعندنا اترو ديال الحليب. اول حاجة غادي نبداو بها في كاسرول غادي نزيدو نص كاس ديال السنيده مع فانيا، غادي نحيدو كاس الحليب من هذيك الكمية اللي عندنا نخليوها à part. عاد غادي نزيدو هنايا الحليب ديالنا كامل. في هاد اللحظة غادي نحطو الحليب يفيض وغادي ندوزو نصيبو هاد الخليط اللي فيه كاس الحليب وفيه دانون. غادي نخلطوه مزيان مزيان ونخليوه على جنب حتى يفيض لينا الحليب، وغادي تشوفوا شنو غادي نديرو به. كما كتشوفوا هنا خاصنا نحطيو الحليب غير يطلع بحال هكا ونطفيو عليه. ضروري تتبعوا المراحل خطوة بخطوة كيف ما درتهم انايا. هنا بعد ما فاض الحليب خليناه 15 دقيقة حتى برد، عاد زدنا عليه الخليط، ومن بعد غادي ندوزو نصبوه في الكيسان مباشرة ولا جبابن اللي حبيتو. وهنا تغطيوهم بميكات ولا papier aluminium اللي متوفر عندكم صافي. وغديروهم في واحد الشبيكه ولا بانيو، ديروا مينطه تحطوا دوك الكويسات وتسدوا عليهم، تغطيوهم بهذيك المانطه، وغادي تخليوهم تقريبا 10 سوايع. الا مثلا درتوهم بالليل غيوجد لكم الصباح، الا درتوهم الصباح غادي يوجد لكم بالليل. ومن بعد ما دازت 10 سوايع غادي نوريكم النتيجة كيفاش جات. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا، ديروا like و commentaire، تشجعوني وتدعموني وتقترحوا عليا وصفات اللي تبغيو نوجد معاكم. وكما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو قبل ما كنديروه اصلا يبرد في الثلاجة، كيجي عاقد، كيجي زوين بزاف. هانتوما شوفوا، واخا غادي نقلبو راه غادي يبقى شاد في بعضياتو. والقوام ديالو زوين بزاف، كريمي. تبعوا المراحل خطوة بخطوة باش ينجح معاكم. واللي جربت الوصفة تخلي لي commentaire وتقول لي كيف جاتها النتيجة. الصراحة راه كيجي خطير بزاف بزاف، وبصحه والراحة.